السيد الرئيس تبون، جيناك في جاه ربي قدنا نقد la jeunesse تاعك، رانا في خطر مع اصحاب المخدرات، راهم يتاجروا المخدرات، راهم يزهاو، راهي عجبتهم الدنيا، يولوا قاطعين ريسانهم، يزهاو في الكباريات وفي البحورات ب les jet-skis، يولوا بالموطويات كبار وبالواطا كبار يزهاو. ومن بعد نهار اللي تقدر عليهم ويقبضوهم رجال الشرطة ولا الدرك الوطني، ما يدوش معاهم اللي كانوا زاهين معاهم، لا، يدوا رجال يغبنوهم معاهم. هما مغبنا ويزيدوا يغبنوا الرجال ويغبنوا الاهل تاعهم. حسبي الله ونعم الوكيل. علاه انسان تاجر مخدرات راك واقف راه رافد حاجة، غادي يشوف الدولة يهرب ويخليك تعشي باصي بصوالح ماشي تاوعك. انسان يبيع في المخدرات وتجي انت جاره ما توقفليش حدا الباب وما تبلاوليش، تجيب لي انا البراويه، ما تقول لي اختك ما عرفتهاش، تقابل لي في اختي وتشوف لي فما وتشوف لي في جواريني، من نجي نهضر معاك ونعطيك صفعة ايام من نطيح. ماشي كملتها معاك دبزه وبديتها معاك دبزه، كملها معايا دبزه، ماشي ما تطيح بالمخدرات تقول لهم هذا معايا. الشرطة وعلى بالهم والدرك الوطني على بالهم باللي انت بريء، لا يدوك. علاه يدوك؟ خاطر السيد يشهد فيك، ما عندنا ما نديرو لك. هاو من بوليسي انت ما عندي ما دير لي، هاو من تلقاني داير بديني وما تلقانيش ثاني ما عندك ما دير لي، ربي يدير لي معليش. حسبي الله ونعم الوكيل في الانسان اللي راه يجبو. كاينين الناس صارت هذه القصة هذه السيمانة عندنا حنايا في الحومه في الحي، كاع نشاهدوا جوارين. انا واحد من الناس نجبد الكتاب تاع 60 نعرف واحد الانسان بريء جابدينا عباد الله، طاح يصحاب المخدرات déjà كان ما يبغيهمش وحقد ما بيناتهم، كانوا مساكين اللي جان هادو من يبيع المخدرات ما يتمشى صاحي، ما يتمشى صاحي، يروح مهلوس، هو يجي يطيحوا عليه بديك الخلعة، عمره ما خدم الحبس. من داوه الكوميساريه جبد ناس ابرياء، اقسم لكم بالله لا الحي يعرف باللي هذاك الانسان بريء اللي جبده، جاب له 10 سنين، 10 سنين انسان بريء، امه مخلوعه، خوه مخلوع، اخته تبكي، فركتهم الله يفركته، انسان مريء. اي حسبي الله ونعم الوكيل. دبزه. كاينين الناس كوني راهي الحبس كيما بكري، كون راه الحبس كيما بكري باروار راه ساهل وراه قريب وكاع، راه عندنا problème، راه عندنا problème هنا حتى في ال transport، طاكسي ما نقدبلكش، طاكسي باه تروح تحكمه ما يحكملكش، يقيسوك في العباطله، جرجر اهل، جرجر اهل complet، جرجره الام مجرجره غادا تعرف باللي ولدها ما داير والو وانت راك جابده، انت راك جابده، بس ما تسمعش في ولدها، شكون اللي يسمع فيه؟ خوه بريء. الدنيا هذه غرات، الدنيا لعبت به وراح في الباطل، بيزيدوا يسمحوا به هما، هذا واحد من الدم تاعهم. حسبي الله ونعم الوكيل. يقعدوا بايتين حدا القصبة ورايحين منا مبكر مساكين الليل في هذا النوم وهذا الريح وهذا البرد. كاين اللي داروا les accidents ماتوا على رقابيكم، كاينين مساكين اللي ماتوا الاهل تاعهم راهم في الحباس وما شافوهمش على رقبتكم، دايرهم ابرياء. شوفوا لنا هذه المادة ماشي سهلة. كوني العربي راكم تعطوا عام 6 mois لي راجل ولي والحبس يكمل دروك شهادة الوفاة. سما انسان يبيع الزطله ويزها وكاع، ونهار انا نهار اللي يطيح ويتقدر عليه وتقدر عليه يكون كاتله غير الوسواس. هذا اللي يبيع الزطله كون كاتله الوسواس غير من واحد ما داير له والو، هذا راه يحوس يشكمني، هذا راه يحوس يبلغ عليا الدولة، يقعد دايرة غادي يكون نطيح والله نديه. ولا يجوا الشواطين يقولوا له هذا راه حوس يطيحك، هذا راه حوس يشكمك، يربوا له الحكم ما يجي تعدوهم. ايا غدوه مين يطيح يجب. حسبي الله ونعم الوكيل. خموا غير في الوالدين هذو اللي راكم تغبنوا فيهم، ما لاقيين ياكلوا، باني ما راه ساهل في التعمار، ما راه ساهل في التوصال. ولدهم حداهم تيولوا يعيطوا له ما قرياش. كابريرا حسبي الله ونعم الوكيل. زباطه حسبي الله ونعم الوكيل.